ازدهرت حضارة الفينيقيين في الساحل الشرقي للبحر الأبيض المتوسط، واعتمدوا بشكل كبير على التجارة، فأنشأوا طرقا تجارية عبر المتوسط، وأنشأوا عددا من القواعد التجارية والمستعمرات في أرجاء حوض البحر الأبيض المتوسط. فقد اتخذوا المستعمرات في جزيرة قبرص، وجزيرة سردينيا، وإسبانيا، وجزر البليار، وجزيرة صقلية، وجزيرة مالطا، وشمالي أفريقيا. وقد تمكنوا حتى من اتخاذ مستعمرات على سواحل المحيط الأطلسي بعد أن عبروا ما يعرف اليوم بمضيق جبل طارق، وخصوصا على شواطئ إسبانيا. ولعل إحدى أهم المستعمرات التي أسسها الفينيقيون على الإطلاق هي قرطاج، وتعني المدينة الحديثة، والتي شيدتها إليسار ابنة أجينور ملك صور حوالي عام 814 قبل الميلاد، وحكمت كملكة عليها. ولم تلبث أن تحولت قرطاج من مستعمرة فينيقية إلى قوة تجارية وعسكرية تحكم على معظم القسم الغربي من حوض المتوسط. وأنشأ الفينيقيون قواعد تجارية على طول ساحل جزيرة صقلية بعد عام 900 قبل الميلاد، ولكنهم لم يتوغلوا في داخل الجزيرة، وتاجروا مع السكان الأصليين وهم الإيليميون والصقليون والسكانيون. وبعد عام 750 قبل الميلاد وصل المستعمرون اليونان إلى جزيرة صقلية، فتراجع الفينيقيون دون مقاومة إلى مويتا وزيز واسمها اليوم باليرمو وكابارا، والتي كانت تقع قريبا من سولانتو في يومنا الحالي. واستعمر اليونانيون منطقة جنوبية إيطاليا وشرقي صقلية، وأطلقوا عليها اسم ماغنا غريسيا أي اليونان الكبرى. في البداية لم يقاوم الفينيقيون المستعمرين اليونان، ولكن عندما انتشروا ووصلوا إلى إسبانيا في وقت ما قبل 640 قبل الميلاد، نهضت قرطاج لقيادة المقاومة الفينيقية أمام التعديات اليونانية على مناطق نفوذها. وقد خاضت قرطاج ضد اليونان بقيادة مدينة سراقوسا عدة حروب غير محسومة النتائج. في الواقع كانوا 7 حروب تحديدا للسيطرة على صقلية وغربي المتوسط بين عامي 580 و265 قبل الميلاد. ثم ما لبثت أن ظهرت قوة أخرى في الشمال، ألا وهي روما. كانت الجمهورية الرومانية تتوسع بشراسة جنوبي إيطاليا، وتمكنت من احتلال جنوب إيطاليا بالكامل بعد أن استسلمت المدن اليونانية في جنوب إيطاليا، معلنة بذلك انتهاء الحرب البيرية. وبحلول عام 264 قبل الميلاد كانت قرطاج وروما هما القوتان البارزتان في القسم الغربي من حوض المتوسط، وكانت كلتا الدولتان قد عبرتا عدة مرات عن صداقاتهما المتبادلة عبر تحالفات رسمية، وكانت تجمع بين الدولتين علاقات جيدة وروابط تجارية، وخصوصا خلال الحرب البيرية بين عامي 280 قبل الميلاد و275 قبل الميلاد ضد ملك إبيروس الذي حارب كلا من الرومان في إيطاليا والقرطاجيين في صقلية. وكانت قرطاج تمد الرومان بالعتاد، وفي بعض الأحيان نقلت قوات رومانية بأسطولها أثناء حربها ضد إبيروس. وفي عام 288 قبل الميلاد
قامت مجموعة من المرتزقة الإيطاليين الكمبانيين يطلق عليهم المامرتينيين، كان قد استأجرهم السرقوسيون لمحاربة القرطاجيين باحتلال مدينة ميسينا، فقاموا بارتكاب مجزرة شنيعة هناك، فذبحوا كل رجل في المدينة، واحتلوا الأراضي واغتصبوا النساء واستعبدوهن، وجعلوا المدينة قاعدة لهم يشنون منها الغارات على من حولهم. فقاد هيرو الثاني ملك سرقوسا حملة عسكرية ضد المامرتينيين، وهزمهم في معركة حاسمة قرب نهر لونغانوس، مما دفع المامرتينيين للاستنجاد بكل من قرطاج وروما. فاستجاب قائد عسكري قرطاجي في صقلية وأرسل قوة صغيرة كحامية لمسينا، ولم يرغب هيرو بمهاجمة القرطاجيين مباشرة أو بدء حرب جديدة معهم، فرجع إلى سرقوسا. ولكن لم يلبث أن قام المامرتينيون بخيانة القرطاجيين، وتحالفوا مع الرومان الطامحين دوما إلى التوسع، فوجد الرومان في ذلك فرصة لبسط نفوذهم على جزيرة صقلية، فجهزوا بعثة عسكرية رومانية لإرسالها إلى صقلية، وسلمت قيادة هذه البعثة للقنصل أبيوس كلوديوس، وطلبت روما من حلفائها إرسال أسطول بحري إلى ريجيوم لنقل جيشهم إلى صقلية، إذ لم يكن لدى روما أسطول بحري آنذاك. فتمكن الأسطول القرطاجي بقيادة هانو من إفشال عبور الرومان عدة مرات، وقام هانو بإطلاق سراح الأسرى الرومان وترك سفنهم كبادرة لإظهار التفوق القرطاجي. ولكن كلوديوس قائد جيش الرومان تمكن من العبور بجيشه ليلا إلى صقلية، وقام المامرتينيون بطرد الحامية القرطاجية من مسينا وأدخلوا الرومان. قام القرطاجيون بعد ذلك بصلب قائد الحمية القرطاجية عند عودته إلى قرطاج بتهمة التقاعس، حيث لم يقاتلوا المامرتينيين حين طردوهم من مسينا. ولقد أثارت هذه الخيانة غضب القرطاجيين، مما دفعهم إلى التحالف مع عدوتهم القديمة سرقوسا، فخرج جيش قرطاجي من ليليبايون في صقلية، وانضم له الجيش اليوناني من مدينة سرقوسا، واتجها شمالا، وهدفهم حصار مسينا.